بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع جديد ان شاء الله اللي هو البيرلينز، المدادات اللي احنا اتفقنا ان هي بتشيل كورجيتد شيت وبتعمل سبورت بين سبورتنج على التراسس. فالموضوع الاولاني هو لك البيرلينز. واي دو وي نيد ساج رودز؟ ايه الساج رود؟ هنحتاجه ليه؟ نمرة 2، ايه هي الكوفيشنت بتاع البندنج مومنت حوالين الويك والسترونج اكسس دايركشن؟ نبدأ بإذن الله. المقتطف ده من كتاب بروفيسور ماكورماك، بيقول لك في الجزء الخاص بالديزاين اوف بيرلينز، البيرلينز اللي هي المدادات اللي بتربط بين التراسس وشايله الشيت. فبيقول لك to avoid bending in the top chord of the roof it is theoretically desirable to place berlin only at the panel joint. For large trusses, however, it's more economical to space them at closer interval. If this practice is not followed for large trusses, the berlin sizes may become so large as to be impractical. وبيقول لك انه عادة جرى العرف او في الكونسيدريشن ان انت بتحط المدادات عند اماكن الجوينت بتاعت التراس، تمام؟ لكن ممكن ان انا ما احطهاش في الاماكن الجوينت، يعني ممكن تيجي برلين في النص، بس في الحالة دي التوب كورد هيبقى سبجكتد زي ما هنشوف نقرا، هيبقى سبجكتد لبندنج مومنت وكمبريشن فورس، وانت اصلا بتعتبر التراس ان هو بين، يعني كل الجوينت دي بتصممه ان هو بين، بيعتمد على الموضوع انه في اتزان اكس وواي وبيورلي كومبريشن او بيورلي تنشن بالنسبه للتوب كورد والبوتوم كورد. فبيكمل بيقول لك when intermediate bearings are used the top chord of the truss should be designed for bending as well as the axial stress. يبقى في الحاله دي بتصمم على بيندنج. ليه بقى؟ لان concentrated load هيجي في نص بيأثر على الممبر ده. مثلا لو انت عندك هنا برلين هيديك concentrated load، وبالتالي يبقى في هنا بيندنج مومنت في الاند ومع الكومبريشن اللي موجوده اوريدي في التراس. وده هيدخلنا في قصة تانية ان شاء الله نبقى نشوف لها مسألة، اللي هو ازاي تصمم التوب كورد على كومبريشن وعلى مومنت. بيقول لك عادة بيرن يوجوال سبيسد من 2 ل 6 فوت ابارت، يعني من حوالي 60 سنتي لحوالي متر و80 depending on the loading condition. while their most desirable depth to span، برضو قال لك الدبس على السبان probably في النيبرهود من 1 على 24، وقال لك انه العناصر بتاعتنا يا تكون سي شانل او اس الستاندرد اي بيم most frequently used. لكن لو كان التراس كبير فممكن تستعمل عناصر تانية تقدر تشيل الاحمال الناتجة، ودي حسب اختيارك. يبقى النقطتين اللي نقدر نعتبرهم انه if Berlin adjoins top chord is under compression force only. لو انت حطيت برلين في نص المسافه بين البواكي يبقى في الحاله دي التوب كورد هيبقى سبجكتد لكمبريشن وبيندنج مومنت. طيب نكمل. وبما ان انت استعملت السي شانل او اس سيكشن، فدي من المعروف ان هذه القطاعات ضعيفه جدا في الويك اعداد بيندنج مومنت في حوالين الاكس اكس اللي هو بيسموه سترونج اكس، واما حوالين الواي واي هيبقى هيديلك بيندنج مومنت، والقطاع اصلا ضعيف في الحاله دي. وعشان كده انت محتاج تقلل السبان بتاع البرلين. هتستعمل حاجه اسمها الساجرود. الساجرود بتستعمله عشان يعمل لك كونتينوس بيم للبرلين بس في اتجاه الواي، لكنه هيشتغل في اتجاه الاكس اللي هي المسافه بين اللي البرلين شغال عليها، هيشتغل كبريزنج. يبقى انت القصه بتاع اللاترال سبورت، يبقى انت عملت له لاترال سبورت، ونتذكر مع بعض اللي هو التورشنال باكلينج كان فيه كوفيشنت للبيندنج ممكن بنحسبه باستعمال قانون معين. Sagrods in effect makes the Berlin continuous section for their y-axis، تمام، and the moments about this axis are greatly reduced. طبعا لان انت بدل
لو ما كنتش بتحط الساج رود يبقى انت بتيجي تصمم، انت بتصمم في اتجاه الاكس كسمبل سبورت عاده، اللي هي دبليو ال تربيع 8 دبليو اكس تربيع. هنشوف الاكس والواي ان شاء الله. الدبليو واي لو انت ما حطيتش هتصممها برضه دبليو واي التيميت ال تربيع على 8، لكن ما تحط الساج رود دخلت في قصه الكونتينوس بيم، وبالتالي معاملات المومنت وتوزعت الى نيجاتيف وبوزيتيف. فبيقول لك it's further assumed that the pillars are simply supported at all trusses. The assumption is on the conservative side since they are often continuous over two or more support. يعني البرلين انت بتقول انها بتحمل، يعني زي ما حضرتك شايفين ده هنا simply supported beam اللي هو البرلين بيحمل. لو تصورت ان اللي على الشمال ده تراس واللي على اليمين ده تراس، واحد هنج واحد رولر simply supported، يبقى الحمل اللي موجود علينا اللي هو وزن البرلين كبرلين ومعاها الكورجيتد شيت، وطبعا اللايف لود اللي هو الناس اللي بتركب، وقد ما يطرأ احمال اللي هي بتاعه الويند هيبقى عمودي على اتجاه الكورجيتد شيت والسنو. فبيقول لك عاده ان احنا بنفترض ان هو سيمبل، لكن ممكن ان هو يعمل سباننج على اكتر من 2 سبورت. اللي المسافه اللي هي بين التراس واخوه. تعالى نشوف مع بعض دلوقتي المساله اللي احنا اتكلمنا فيها اللي هي بتاعه الباي اكسل بيندنج، كان السكشن ابرايت. دلوقتي التطبيق العملي للباي اكسل بيندنج هو حاله البرلين. لكن حاله البرلين عندنا قوه نتيجه الدبليو ديد لود والدبليو لايف لود دي موزعه في الاتجاه الافقي، لكن انت عامل السطح مايل. يعني عندك مثلا تراس زي ده، عندك العمق التراس الدبس على الميد سبان بيديك السلوب اللي هو الانجل الفا. خدت انت البرلين رحت لاففها لان انت مثبتها على على تراس مايل، فاصبحت الزاويه دي نفس زاويه الميل اللي هي بدل اكس اكس وواي واي مكان افقي وراسي اصبح مايل بزاويه الفا. لما تيجي تحلل اللود هتلاقي ان اللود الدبليو اكس اللي هتشتغل بنظام الاي اس دي هيبقى الدبليو ديد لود زائد الدبليو لايف لود كوساين الالفا، حيث الالفا اللي زاويه المحصوره بين الاتجاه الراسي وبين الاتجاه المائل. نرسمها مع بعض. تمام. يبقى دبليو ديد زائد دبليو لايف كوساين الفا يدي لك اللود اللي هو في اتجاه الاكس، معلش الخط مايل، يبقى ده دبليو اكس. اما الدبليو واي اللي هو دبليو ديد زائد دبليو لايف ساين الفا، الالفا دي هي نفس الالفا دي، المسافه بين الافقي والمايل هي المسافه بين العمودي والعمودي عليه اللي هو ده. ادي دبليو اكس وادي دبليو واي. طب لو هتشتغل على ال ار دي هتعمل ايه؟ ده in the absence of wind وسنو لود، لان قصه الويند والسنو لود هتضطر تخش في كومباينيشن لود اللي احنا اتكلمنا فيها زمان. لو انت ال ار في دي فقال لك خد لي 1.2 ديد 1.6 لايف، برضه في كوساين الفا يديك الدبليو التيميت بتاع الاكس والدبليو التيميت بتاع الواي، هيبقى 1.2 دبليو ديد زائد 1.6 دبليو لايف في الساين الفا. جميل. طيب زي ما اتفقنا اذا انت شغال في هذا الاتجاه عند الدبليو اكس ودي البرلين اهي سبورتد من هنا لهنا اللي هي الحاله الشائعه، انت شغال سمبلي سبورتد بيم، يبقى اصبح الساج رود اللي هو عباره عن تاي رود من المفضل ان هو بيتحط في الجزء بتاع الطب، لان احنا قلنا انه بيشتغل كبريسنج في اتجاه اللي هو بين التراس. في الحاله دي فان البرلين بتصممها على دبليو التيميت اكس ال تربيع على 8، حيث ال المسافه بين التراس والتراس. لكن لو انت عايز تعمل البرلين كونتينوس على 2 تراس يبقى دخلت في المعاملات اللي هي دبليو ال تربيع على 32. طب 32 جت منين؟ اللي انت اصلا دبليو ال تربيع على 8 بس لما كان السبان بيساوي ال. دلوقتي انت جيت وخدت السبان ال على 2، يبقى في الحاله دي هيبقى دبليو ال تربيع على 8، هيبقى ال هنا بتساوي ال على 2، يبقى ال على 2 تربيع يبقى ال تربيع على 4، وعندك كمان ال8 يبقى دبليو ال تربيع على 32. بتوصل للزيرو تنزل بالبارابولا بتاعتك، لكن عشان تجيب المنطقه بتاعت اللي هي 3 اتمان اللي على 2 بتدور على الجزء اللي هو الشير عنده بيساوي 0. تمام. يبقى دي الحاله دي
اذا كانت على سيم سبورت او كونتينوس على 2 سبورت. طب تعالى بقى في اتجاه الواي. اتجاه الواي انت شغال كده والتيرود بتاعك كده وبيأثر عليك دبليو واي كده، يبقى انت البندنج مومنت في هذا الاتجاه. والساج رود اللي هو بتاع الكونتينوس اللي هما ده وده اشتغل معاك كسبورت. في الحاله دي يبقى هذه هي القيم، وهنشوف هي القيم دي جت ازاي. يبقى المسافه ال اصبحت ال على 3. ادي اول تراس، ادي اول تراس وده اخر تراس، وانت حاطط هنا تايرود بين الاثنين. طب شكلهم ايه؟ ادي زي ما حضراتكم شايفين ده الجزء اللي هو البيك او الريدج بتاعنا، وده البرلينز اللي هي الموجوده زي ما حضراتكم شايفين دلوقتي. وده التايرود اللي هو بيجي هنا يربط بين اول برلين والبرلين اللي وراه، وبعدين ياخد تاني تايرود او ساج رود من هنا لهنا، وبعدين بالتبادل ياخد واحد تاني، بيسيب شويه مسافه عشان يعرف يركبه، وبايسيمتري بيعمل نفس الحركه. يبقى انت دلوقتي اللود بتاعك ماشي كده. يبقى انت لما بتيجي بتصمم البرلين دي، يبقى اذا تصورت ان في ده تراس وده تراس يبقى سيمبلي سبورتد، بس مع عند ده يبقى بريسنج. لو انت بتصمم في الاتجاه ده هيبقى عندك انت حاطط الساجروت في الميد سبان، ممكن بعد كده تحطها في الثيرد سبان، وده شكل الايه التراس واخد له سيكشن، واللي متشال هنا لود بيرنج وول، وده البيك، وده البرلين على هيئه اي بيم، وده نوع من انواع التراسز اللي احنا ناقشنا فيها قبل كده. طيب بتصمم الاحمال اللي هي اللي شايلها تريبيوتري لود بتاع الرود اللي هو المسافه في السبيسنج اس على 2 اس ده من بروفيسور سيجوي. طب قال لك عند الريدج بنعمل ايه؟ احنا عايزين نشد ونربط ما بين اول برلين من الطرف اللي هو نازل لتحت واول برلين من الطرف الاخر، بنعمل شداد او بيسموه بند، على اساس ان انت بتشد هنا نتيجه انت مستعمله كسبورت، انت بتشد هنا وبتشد هنا، يبقى ده الجزء اللي هو بتاع الريزلتنت فورس فري بودي دايجرام. طيب ده نفس الكلام. وازاي تجيب العلاقه، ازاي تجيب المسافه اللي هي 3 تتمان الى 2. الرياكشن هنا بيساوي 3 تتمان دبليو اكس على 2، وهنا ده بيشتغل كبريسنج، يبقى الدبليو اكس بيساوي دبليو ديد ده دبليو لايف في كوساين الفا، وده البريس نفس الكلام اللي اتقال. وادي الدبليو ديد ده دبليو لايف نازل لتحت وخدنا له الزاويه الالفا، وده الدبليو واي بيساوي دبليو ديد زائد دبليو لايف في الساين الفا، نفس الكلام اللي اتقال قبل كده. وهنا ازاي تقدر تستنتج قيم المومنت؟ اولا بتجيب قيمه الزيرو شير، ان شويه اليونيفورم لود اللي كانوا هنا نفترض المسافه اكس، فيقول دبليو اكس في اكس بتساوي الرياكشن اللي قتلت تبان دبليو اكس ال على 2، يبقى المسافه دي على بعد 3 ال على 16 اللي هو، فبتقدر تعوض تقول اذا البندنج مومنت اللي هو عند الزيرو شير بيساوي الرياكشن في المسافه 3 تتمان ال على 2 ماينس الدبليو اكس تربيع على 2 اللي هي الجزء ده دبليو اكس، ده الايه الجزء الخاص بالقيم. طب جاب القيم دلوقتي اللي قدام حضراتكم الحاله اللي هي يكون فيها الساجرود في تلت المسافه، يعني هنا ساجرود وهنا ساجرود، وعندي دبليو واي اللي هو ايه اللاترال اللي احنا كنا جايبينه دبليو ديد لود زائد دبليو لايف لود ساين الفا، ده هيشتغل كلود معانا. فمن الجداول بتاعه الاي اي اس سي لما يكون عندك كاميرا على 2 سبورت في النص، يعني متلت المسافه اللي عتاته اللي عتاته اللي عتاته، فقيمه الماكسيمم مومنت في الباكيه الاولانيه اللي هي دبليو ال تربيع 0.8 ال تربيع، والمسافه هنا على 4/10، والقيمه هنا دبليو ال تربيع في 1/10، وهنا قيمه البوزيتيف
دبليو ال تربيع برضو تمام 100، وقيمه البوزيتيف هنا في الميد سبان دبليو تربيع 25%. فلو خدت على سبيل المثال النيجاتيف عشان تجيب الدبليو واي ال تربيع 90، هتلاقي ان هي كانت ناقص دبليو ال تربيع في 0.10. طب لو انت حطيت ال بتساوي ال على 3 وربعت، يبقى ال على 3 كل تربيع هيديني دبليو ال تربيع على 9، ونزلت هنا ال 10 تحت، يبقى اداني قيمه دبليو واي ال تربيع على 90 اللي هو حاططها هنا وهنا. طب تعال نشوف القيمه البوزيتيف اللي هي 360 دي جت منين. هناخد ال 0.025 دبليو، بس بدل ال هنكتب ال على 3 ونربعها، يبقى هنا بقت دبليو واي ال تربيع على التسعة ب 360 اهي. نشوف القيم الثانيه. لو رحنا الشريحه اللي بعد كده عايزين نجيب الرقم ده اللي هو 2 دبليو واي ال تربيع على 225، ده جاي منين؟ انه على بعد 0.4 من الفيرست سبان اللي هي بقت ال على 3، القيمه 8 من 100 اهي، ادي دبليو واي 8%، بس بقى هتعوض ال بال على 3 وتربع، يبقى هنا ال تربيع على 9، وعندي 8 على 900 دبليو واي ال تربيع. طب لو انت لو خليت الاثنين فوق ونزلت الاربعه تحت، بقيت 2 دبليو واي ال تربيع على 225 اللي هو 900 على الاربعه ديك 225، اللي هي موجوده في قيمه البيندينج مومنت في كتاب بروفيسور ماكورميك الخاص بالبيندينج مومنت في الواي about the weak section. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.